اخطر اعمال السحر بالصور. الناس هادو راه ما كيخافوش. ما يمكنش. دابا المهم حنا غادي شحال من واحد فرقوه، شحال من واحد دمروا ليه صحته. المهم الصور ديالكم او الصور اللي غادي يشوف شي صوره، حط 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 هذيك نشوف، قلب قلب لي هذيك نشوفوا. المهم هذا ديال الخدمه. هذا badge الخدمه. المهم دراري صغار. هذه المراة كبيره، لا نقربوكم اكثر من الصوره. الله يسلم، نقلب، شوف تتقلب لها تصويرتك، انا نقلب لها تصويرتي نشوف اللي كاين هنايا. الناس راه ما كيخافوش. المهم ليش هاد دابا هادوك كاين التصاور، بلاتي عطيني هاد الصورة هادي فيها شي سميه اللور، لا فيها شي سميه اللور، كاين الاسماء. هذه خديجة بنت عيشه. زيد قلب لي الصوره. هاد السيدة مسكينه، العالم الله واش شنو واقع ليها. السميات وكنيات، الصويرات تكون فيها السمية وكنيه، وعاد كيديروا ديك الطراسيم ديال السحر وما عرفتش كيفاش كيديروا داكشي. هذه كوثر بنت ناديه، قلب لي الصورة ديالها. شحال ديال التصاور هنا ولا لا؟ اختي كوثر. الالاف ديال التصاور كاينين، تقدر تكون تصويرتي هنايا. ما كاينش، راه ما فهمت والو، راه اول مرة كنشوف انا هذا الشيء. راه شحال من صوره غادي نلقاو هنايا؟ بزاف، باقي نفطروا. باقي نفطروا. راه خذ التصاور نشوفوا. راه بس شوف هذا التصوير شكون؟ عماد ولد مينا. عماد ولد مينا، هذا ما نعرفوش، شوف ما نقدروش نعرفوا واش. لا لا، شوف سميات كي دايرة. ها الوالدة تبيعني وتشريها، ولات كطيب هادي. الدريات كيشوفوا بحال هاد الالات هادو كيفارقوا، كنقص عليهم شماره. شي من هنا لقدام الدريات غيوليو يطيبوا بالتليفون، مريحه في الصالون وغتطيب من التليفون، غطيب كلشي غيولي عندها في كوزينه واجد. كلشي كيقول الفلوس هي السعادة، السعادة ديالي انا. يا سلام على واحد البنه كتكون هنا في هذاك القاع، شتي يشدوك المرود وما تشدكش امك في هاد اللقطة. داتي داتي والله داتي. الناس ملي كان مطيب الراس ديال الحمار. ناري صايم. صايم. What the fuck. فطرتي يا مسخوط، فطرتي، خاصك تعاود هاد النهار. فطار الراس ديال الحمار وفاطر في رمضان. شنو كيدير بحالها؟ عندكم تبداو عاوتاني شكون عيبوا اللي كيدير فينا. بحال هكا؟ اللي كدير بحال هكا، اللي باقية دير بحال هكا، صيفط ليا. وكالة سيدات تبارك الله. هاد الساعة ما كيدير حتى واحد بحالها، هي اللي كدير هاد القضية هادي. مقطوع من الماكلة ومقطوع من الكاع ومقطوع من كل شيء. فاش كتمشي للمقاطعة تسول لا مقدم. يلا خرج، يلا طلع، يلا تحرك، ومقدم هو كتبقى ورقة كيصيفطو يقول لك سير عند سعيد، كتمشي عند سعيد يقول لك سير عند عبد الرحيم، كتمشي سير حتى الغدا، سير حتى العشية، قيد ما كاينش. كاين واحد الحاجة سميتها c'est proposition de mariage، يعني الخطوبة، ولكن واحد النوع خاص كنعملوها تحت الماء. جيب خطوبة داك تحت الشخص الماء. اللي عزيز عليك، حنا كان وانت سير اصاحبي، سير. وحنا فوق الارض، فوق الارض ما محافظينش تحت وما غنتزوجوش دابا. سير الله يرضي عليك اولدي، سير. خطوبه تحت الماء درناها حتى الفوق بقى لتحت. واحد هو اللي غير على مرته. دار ليا شوف اش دار، شوف اش دار ليا، شوف حتى ليا كل اشو هادشي علاش؟ لا والله حتى كيغير عليكم بزاف هاد السيدات. هادي وخرجت. سري مستر الله، شوف ريغاردي. لا كيغير لك شي فيديو مهما الفيديو محطوط راه كيغير لك مزيان. انا الشهدوميه، اذا انا من الشرفة، ولا حكيتي عليا حتى لا عارفين لك التشريف اصلا، والله ما يحك عليك واحد شتي، والله ما يحك عليك واحد. ولكن صعب داز الطعام. انا شادميه ولكن ماشي شاطنيه، حيت كتقولوا علينا شادمه شاطنه. انا شادميه وعندنا احسن زيت العود من عينيك اختي زوينة، ما كاينش شي زيت العود باينة عندكم احسن زيت العود في العالم. انا شادميه وما كنقولش يبا، كنقول بابا. انا شادميه اذا انا كنموت على قناوه. انا شادميه ولكن ماشي سحاره، حنا سحارات بلساننا وبالتلحليح والتحلوين ديالنا. انا شادميه من المعاشات. الله الله، دوبتيني والله تدوبتيني بهاد الهضرة عندك، وانا مسالي قبي كنتفرج فيك بعد ما يدار. باكية شاربه دردك، شاربه العسل معلكه انا مزيانه. انت اختي ما تعيبيش لي شباكيتي. الله جوج حبات من هاد الحلوة باراك غتشبع. تخيل معايا ربحتي 200 مليون. 200 مليون في عمره 100 عام. وخاصة عملية ب 199 مليون. واش تخلصها عليها البطل؟ دوي. صراحة شنو نقول لك، ودابا هو ميت ميت، خلينا نتفرعوا. ميت ميت خلينا نتفرعوا صح. الا تسحرتي بهاد البطبوطات تازل شي حاجة سميتها الماكلة. كنسحر بدوينين ولا كيقول لك ندير حليبه وتمايره للفجر. المعقولات سحر بهذه. تا اش من معقول، اش من معقول. ما يدوب حتى العصر كيقي المفعول. غتخدم العصافير في كرشك بهاد الماكلة. سحر ليا بدوينين صباح الوجع على الصباح فاض عباد الله، رانا تسحرنا البارح. السلام عليكم. كتبيع الستيام انت خاوه؟ خاوه كاينين. شمن طايخ؟ ما عرفتش الطايب الحق، عارف العبارة الخاوه. حريفي والله شي حريفي. هذا عنده البيرمياج ب4 والماتش ب5 عنده. حديد صغير حديد كبير كلشي. لا السيد ناضي حريفي ما تخافش عليه في الطريق هذا.